السلام عليكم ورحمة الله. المرة دي بكلمكم من الجو بقى. أنا في الطائرة وطبعا المسافة طويلة تقريبا 6-7 ساعات من جدة إلى كوالالمبور. آم، يقول الشاعر: سافر. هو بدأ الشعر كده، قال لك: سافر تجد عوضا عمن تفارقه، وانصب فإن لذيذ العيش في النصب. أما رأيت أن ركود الماء يفسده، ولولا جريانه لم يطب. سافر، اتحرك، روح، شوف الدنيا عايشة ازاي والحياة شغالة ازاي. على فكرة، الحياة فيها طريقة تفكير غير طريقة تفكيرك، فيها فكر غير فكرك، فيها أفكار غير أفكارك، فيها أسلوب غير أسلوبك، فيها دنيا غير دنيتك، فيها عالم، فيها ناس. تصدق فيها لغات غير لغتك، ولهجات غير لهجتك، ولكنات غير لكنتك، فيها أسلوب وخبرات غير خبراتك، فيها مناطق قوة جديدة غير المناطق اللي انت بتشتغل فيها. ممكن حضرتك ما تبقاش محور كون نفسك. واحدة من الأشياء اللي تحررنا من التمحور حول الذات السفر. سافر. كل السفر مكلف، فلوس كتير، مش قوي، مش صحيح. انت ممكن تخش على الانترنت، تكتب على يوتيوب اي بلد انت عايزها: انا عايز اسافر البلد دي باقل التكاليف. هتلاقي في ابلكيشنز بتعمل خصومات على تذاكر الطيران، هتلاقي في موبايل ابلكيشنز، سمارت ابلكيشنز بتعمل خصومات على الفنادق، هتلاقي في طريقه سكن ارخص من الفنادق. مش عارف ايه، هتلاقي. وفي ناس بتعمل فيديوهات تحديات، يعني بتجيب لك معلومات وبتجيب لك اسعار واسرار سفر في البلد اللي انت عايز تروحها ولا اروع، وباللغه العربيه بيشرحوا لك وبيفهموا كل حاجه. بس لازم تاخد خطوه، لازم تسافر. لازم تسافر عشان تحس ان انت ايه علاقتك بالحياه. طول ما احنا قاعدين في بيتنا وفي اسرتنا وفي مجتمعنا الضيق واسرتنا الصغيره والكبيره والبتاع، تحس ان انت ايه، في كده تقالات مخلياك انت واخد فكره عن نفسك. ما تخيل ان انت الفهامه، العلامه، انت الجامد جدا، الاجمد، الافضل، السوبرلاتيفز بقى اللي هو ايه، افضل التفضيل وافعل التفعيل، انا احسن حد، انا اقوى، انا. لما تسافر هتلاقي نفسك لا، ده الموضوع فيه تصور تاني وفي رؤية تانية وفي حالة تانية. عندما تقارن نفسك مقارنة بنظراء حقيقيين. انت متخصص في علم معين، شوف بقى العلم ده في اي بلد، روح عند كبار المتخصصين في العلم ده. انت بتلعب رياضة، روح في البلد اللي هي بتاعت الرياضة دي. انت مثلا عندك كاتب وفنان، مين اعظم كتاب العالم، روح زور معارضهم في البلد بتاعتهم، هتلاقي ان ناقصك كتير. اوعك تقارن نفسك مع حد في غير تخصصك فتقول انا تخصصي جامد، او في غير مهاراتك تقول انا عندي مهارات، او في غير امكانياتك تقول انا امكانياتي عاليه. اوعك كده، انت بتضل نفسك. اوعك تزايد على نفسك، هتزيد على نفسك. يعني انت هتزايد على نفسك هتكسب ايه؟ لكن تحط مقارنه حقيقيه ان انت تحط نفسك في بيئات مختلفه ذات صله، فكرك، تخصصك، الى اخره. مشاعر بيقول ايه؟ سافر. والسفر فيه سبع فوائد؟ لا، خد مني، انا من 2004 بسافر. انا بقالي 18 سنه قاعد القعده اللي في الطياره دي. زرت حوالي 23-24 دوله حول العالم. طيب، ما فيها كام فايده يا احمد؟ مش سبعه ولا 70 ولا 700 ولا 7000 ولا 70000 ولا 70 ولا 7 مليار. عدد لا نهائي من الفوائد في المواقف، في الكلام، في التعلم، في المشاهده، في الملاحظه، في الصدمات، في الاحتكاك، في الحاجه هي فعلا ام الاختراع. طيب، سافر. بقول لك كده، الشاعر بيقول لك: سافر تجد عوضا عما تفارقه. عوضا مش شرط بني ادم، مش شرط حبيب، مش شرط قريب، ممكن يكون انسان او حتى غير الانسان. سافر.
عايز تسافر تجد عوضا في التعلم، في الفكرة، في الفرصة، في الأسلوب، في الحالة، في الطريقة، في المنهج، في المنهجية، في الشكل، في الشاكلة، في القلب، في القالب، في الجوهر، في المظهر، عوضا عمن تفارقه. هو لازم تفارقه، لازم هنفارق. أحبب من شئت فإنك مفارقه، وعيش ما شئت فإنك ميت، واعمل ما شئت فإنك مجزي به، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. سافر تجد عوضا عمن تفارقه، وانصب، تعب واشتغل. بلاش بقى فكرة الكومفورت زون، أنا قاعد هنا وفرحان ومرتاح، بصحى الصبح بروح الشغل، باكل بشرب بنام، بصحى بكبر، ببقى أب جد، أخلف، أبقى عندي أحفاد، أموت، اللي بعده اللي بعده. لا، انصب، اتعب. ربنا قال لسيدنا يحيى: يا يحيى خذ الكتاب بقوة، خذ العلم بقوة، خذ العمل بقوة، خذ المهنة بقوة. وانصب فإن لذيذ العيش في النصب. أجمل حاجة رجل الأعمال الأردني العبقري طلال أبو غزالة لما سألوه قالوا له: أنت 84 سنة وبتنزل شغلك وتحضر دوامك عادي وبتشتغل وعندك التخصص والراتب الملياردير. أبو غزالة يقول لك: أنا باخد راتبي. يقول لهم: أنا لو ما اشتغلتش أموت. قال لهم: الراحة في التعب. هو الشاعر بيقول كده: وانصب فإن لذيذ العيش في النصب. وبعدين الشاعر بقى خدك يدللك على أكتر حاجة في حياته. أما رأيت أن ركود لك مثل بأنقى حاجة في الدنيا وأكتر حاجة لا غنى عنها، جعلنا من الماء كل شيء حي. فالشاعر بيقول لك إيه؟ أما رأيت أن ركود الماء يفسده. المية بكلمة قدرها لو وقفت في مكانها تفسد، تبوظ، تتكسر، يبقى ريحتها، طعمها، شكلها. أما رأيت أن ركود الماء يفسده ولولا جريان الماء لم يطب. لولا مجرى الماء وصب الماء وجريان الماء وطريقة الماء وأسلوب الماء، ولولا جريان الماء لم يطب. يعني كانت خطيرة كده. أنا كنت نايم والله، بس كنت أفوق معانا شوية. كانت خاطرة سافر. طب وفي الأخير بقى لو ما قدرتش بشكل أو بآخر، باي هوك باي كروك، زي واحد صاحبي يقول لك: بالتي باللتية، ما قدرتش تسافر، سافر بعقلك، سافر بروحك، غير الايكو سيستم، النظام البيئي اللي سيادة تطور عليه اللي انت عايش فيه وبيحيط بيك. غير النظام البيئي اللي انت عايش فيه، جد، طور، فكر، اطلع بره الصندوق، سافر عن عاداتك، سافر عن تقاليدك اللي هي حبستك داخل روتين. الآية بتقول إيه؟ إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. لا، جوا مش كده، يعني مش وراثة صماء شفناهم بيعملوا كده. لا، اخرج بره، كمل غيرك. مش كما قالت الآية برضو: كلما جاءت أمة لعنت أختها. كمل غيرك، كمل بعد اللي بدأوا، استمر وقدم وفكر وطور ونور. واحد يقول لي: طب والسفر وبلدي؟ تحمد ربنا سبحانه وتعالى إن كل ما من الله علي به من علم وفكر وطريقة تفكير في مجال التخصص أو أي معارف، في سن المحاضرات والندوات والمؤتمرات والملتقيات ننقل ذلك
نقل المعرفة قيمة كبيرة عايشين عشانها. ادعوا لي ربنا يوفقني، أنا بحبكم جدا. ادعوا لي أرجع إن شاء الله لأم الدنيا بالسلامة كما تعرفون. ما بقدرش 3 أسابيع وبص تلاقوا البنزين بتاعي بيخلص على طول. لازم أرجع مصر عشان أكون فيها الطاقة والأمل. عيش لحلم، عيش لرؤية، وعيش لمساك. زي ما بيقولوا كبر دماغك، أنا بقول لك كبر قلبك وكبر وعيك، مش كبر. احبكم، خدوا بإيد بعض، علموا بعض. نهروا لما خد الهند قالوا له تلت الهند غير لائق طبيا، قال لهم علوا ميزانية التعليم. قالوا له ليه؟ قال لهم علشان خاطر لما الناس تتعلم والجهل يقل الوعي يزيد، وان هم يبعدوا عن الامراض ويعالجوا نفسهم، يكونوا مساهمين معانا في ضبط مؤشر الصحه في الهند. كل كلمه خير، كل معلومه بتنقلها للي جنبك انت بتساهم في ضبط الصحه العامه النفسيه والروحيه والعصبيه والجسديه. احنا موجودين في الدنيا دي علشان كل واحد فينا يسهم لتكون حياة الآخر أفضل. 6-7 مليار اللي في الكرة الأرضية، كل واحد فيهم دوره إنه يخلي حياة الآخرين أفضل، بشغله، بتخصصه، بمهنته، بأدائه، بخبراته، بممارساته، مش إن هو يخلي حياته هو الأفضل. لو دماغك أنت تبقى الأفضل هتبقى أنت بتخدم نفسك، واحد بيخدم واحد. لكن لو حياة الآخرين أفضل يبقى 7 مليار إلا واحد بيخدموا على واحد. بحبك. سلام عليكم.